البندد كيك من الكيكات الخفيفة والدسمة في نفس الوقت في الشتاء مع كوباية شاي بقى اخر النهار او الصبح، وكلي احلى كيك شوكولاتة بطريقة لذيذة جدا بمقادير من البيت هنعملها مع بعض. اول حاجة انا معايا من السكر 350 جرام ومعايا 2 بيضة، هديهم ميكس كده خفيف. طبعا هسيب لحضراتكم المقادير بالكوبايات وبالجرام تحت الفيديو على طول في صندوق الوصف. معايا كيس من الفانيليا، وكمان معايا 125 جرام من الزيت و165 جرام من الحليب، وكمان 100 جرام من الزبادي. تمام كده. بعد كده بقى هديهم تقليبه وهنقول مع بعض المقادير الجافه. معايا 6 جرام من القهوه سريعه الذوبان او قهوه عاديه، و10 جرام من البيكنج باودر، و10 جرام بيكنج صودا، و85 جرام من الكاكاو السايب، الكاكاو الخام. تمام كده. كاكاو اسباني ده يا جماعه علشان بيديها اللون الغامق قوي ده. معايا كمان 250 جرام من الدقيق. هنخل الكلام ده كله معايا زي ما قلت لحضراتكم، المكونات هسيبها لحضراتكم بالكوبايه وبالجرام تحت الفيديو على طول في صندوق الوصف. بعد ما نخلت معايا كده لسه ال 250 جرام، معايا 250 جرام من الميه هحطهم بعد ما انزل بالمكونات الجافه كلها على الخليط الاولاني وهديهم تقليبه. في الوقت ده انا كنت غليت الميه ميه سخنه، وهسيب الخليط بتاعي يتخلط كده مع بعض. وده كده 250 جرام من الميه المغليه اهي. تمام كده. على فكره المكونات هديها تقليبه بقى، انت ممكن تعملي الكلام ده كله على ايدك من غير مضرب ومن غير اي حاجه يدوي، ولكن بقيت بستسهل الحقيقه في العجان بعمل ده كله. تمام. انا معايا صينيه مقاس 26 ومبطناها بزبده ومبطناها بكاكاو، او تعمليها في صينيه لو عندك المقاس ده، بس مقاس 28 ده مقاس صغير عندي 22، فلو حطيته فيها هتدلق معايا. ودي كمان مقاس 28، ممكن تعملي في الحجم اللي انت عايزاه، كل ما بتقلي كل لما بتكون عاليه. انا عملته في مقاس 8 ده مقاس 26 بحيث ان هي تبقى عاليه شويه، فطبعا ما عنديش الحاجه اللي في النص فحطيت الكوبايه. اعملي زي ما انا عملت كده واديها خبطتين. وكنت انا مشغله الفرن في الوقت ده على درجه حراره 180، هتقعد معايا ساعه وتلت. دخلتها الفرن قعدت معايا ساعه وتلت، طبعا علشان الكاكاو وعلشان فيها سوائل كتير. كيكه الكاكاو عموما بتقعد في الفرن كتير. سبتها، انا عملتها من بالليل وسبتها لتاني يوم لما بردت. بصوا ما فيهاش عجينه. بعد ساعه وربع افتحي الفرن بتاعك واختبريها، لقيتي لسه في عجين، سيبيها في الفرن لو لسه كمان بتطلع في الخل عجين. ولكن اخدت معايا ساعه وتلت بالظبط زي ما قلت لحضراتكم، علشان الكاكاو وعلشان الزيت وعشان الحليب، الحاجات دي كلها بتاخد معايا وقت في الفرن. ده كده شكلها. انا كان معايا جناش شوكولاته كان عندي في التلاجة. عموما ده 300 جرام او 400 جرام من الشوكولاته عليهم 200 جرام من كريمه الخفق. ما عندكيش كريمه خفق، 300 جرام من الشوكولاته عليهم معلقتين من الزيت، عليها ربع كوبايه من الميه المغليه، ودوبوهم على النار وسيبيها لما تجمد شويه. وبعد كده تحطيها على الكيك، والكيك طبعا بارد وهو الجناش بارد شويه. بعد ما اهي سبتها شويه. تمام. ده كده شكلها. انا هقفلها لان الحقيقه كنت اخداها هديه لحد من صحابي. ده كده شكلها. وكان طعمها انا اكلت منها الحقيقه طعمها رهيب جدا. بصوا بقى الشكل الجمالي بتاعها بتتكلم عن نفسها. جربوها هتعجبكم جدا جدا. اتمنى يكون الفيديو نال اعجاب حضراتكم. دمتم في رعايه الله وحفظه.